هيك. طلعوا وين واقفة؟ أربعة أربعة. Hi guys، اليوم رح اعمل معاكم اكلي اسمها كثير كثير غريب، نحن السوريين ناكلها. كفوا الفيديو للاخر لحتى تشوفوا شو اسمها. اسمها كثير كثير ما تتخيلوا، انا اول ما سمعتها شو حسيت، انه شلون اسمها هيك. المكونات هني خلاط مشان نطحن الجوز. الجوز، وعندنا كعك مطحون وحرحورة ودبس رمان. وملح وطحيني. ايه كنت بدي اقول زبدة. يلا خلطي الجوز هلا أول شيء. انا بس يكون في شيء فيه طبخ خلاص فورا بستعد. كثير بتحب تساعد بالمطبخ، مع انه انا يعني ما كثير بخليها. طب والغطا قبل؟ مو هيك. طحنا هلا الجوز. نحطه هلا. 3 معالق هاي كعك مطحون. كعك مطحون، وهاي ما عاد يطلع معي كلام. هلا معلقة من هاي، معلقة محمرة. هيك؟ لا أقل. هيك؟ رح ننقعهم بزيت الزيتون. هذا نسينا نقول انه بده زيت زيتون. نتركهم شوي منقوعين وبعدين نرجع. هلا بدي احط لها ملح. تركناها تركناها تنقع، المفروض انها زبطت. اكيد زبطت. انا بعرف من لونها هيك. هلا احط شوية ملح. هيك. ايه يعني بحب انا انه ندوق ما فورا كتير. لا لا بدك اياها هون، حطيها. هيك. بدنا اكثر. هيك شو بقلبها. هلا بعد ما حطينا الملح رح نحط دبس رمان وطحينة. انا بدي، بس انا ما بعير. يلا افتحيهم. ايه كت كت حتى اقول لك حاجة. بس. هلا دبس رمان. انا بموت على دبس رمان. كلياتنا بنحبه. قد حطي حطي. بس لا تدقي بالهاي. يلا. بس بس. الله. رح تكون حامضة وطيبة. هلا بنحط مي بنطريها. هيك. ايه حطي كمان ماما. كمان شوي. ايه حركيها هلا. هلا بتغب. لا هلا بتغبهم. هديك المرة كمان كنت عم ساعدها لماما، اجيت حطيت كل الكمية. انتزعت كلها. هاي كمان. هلا بتغب، بس ما حركتيها منيح لسه. من هنيك في ايه شايفة دبس الرمان كله بمكان واحد. الصوت. هذا لونه وهيك قوامه لازم يكون. هلا بدنا نزينه. نزينه. نحط هيك. بدك معلقة أكبر. هذا شو ورانا؟ طيب. حطهم كلهم؟ لا بس يعني حتى لسه ما حطيته. يا الله شقد مبسوطة أنا، أي شيء إنه فيه طبخ أو إنه هيك إنه بساعد ماما فيه كتير بحبه. بدك على فكرة بظن معلقة كبيرة أحسن لك للزينة. أنت وزعي لي إياها هون وأنا بزينهم. وزعت لك إياها. يلا نشوف بدنا نحط كمان. وقفة، لا ليه هيك؟ أنا بس بخرب. طب خلص طولي بالك أنا بزينه، شو رأيك؟ ناز. طب جربي هيك. لا أتوقع هيك بنعملها، مو؟ يعني تقريبا. بالله شو عم تعملي هلا؟ يعني شو أعمل؟ عم جرب. هلا أنا بعيدة عليه، أنت يلا جربي. شلون طلع؟ لا حلو. يعني شوي بده شوية تعديل. يلا أنا رح أعمله. okay yummy، حسيت شكله كثير طيب. هيك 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 شو عم بعطيكم اياه. الله طلعت جبل. شو جبل؟ من النص. الله خلص. هلا جوجو رح تحط فوق الجوز. رح احط هوني 4 وبالنص وحدة. يلا هيك هيك. هي مقبلات يعني. yes. مثل المتبل والحمص هيك، نحن بنحبها مع الاكل ومع مع الفتوش. هذا طلع شكلها النهائي، وهذا الشكل النهائي. في عالم بتحط لها من هون من فوق زيت زيتون، نحن ما بنحبه، صح؟ هلا بدك تقولي لهم شو اسمه؟ شو اسمه؟ امسكي الصحن. شو اسمه؟ شو اسمها هاي الاكلة؟ طقت ماتت. شو بنقول نحن؟ طقت ماتت. طقت ماتت. في ناس بتقول لها محمرة، وما بعرف إذا في اسم ثاني لإلها. المهم نحن يعني شو بنقول لها يا جوجو؟ طقت ماتت وفي محمرة. لا نحن خلص بنقول لها طقت ماتت، بس في ناس غيرنا بيقولوا لها محمرة. ايوه ما بعرف اذا لها اسم ثاني كمان. جوجو اول ما عرفت باسمها وقت اللي كانت لسه صغيرة انصدمت، بس كثير بتحبها، صح؟ عن جد. حنبلش نرتب السفرة، هيك معنا مرتبة. جوجو رتبي هيك، هون حطي هي وهون هي. هيك مثل المطاعم. ايه يلا. برافو عليك. بس حطي الزبدية بالنص ورتبي الصحن على الآخر. أكثر شيء أنا بحبه المساعدة، يعني ما تتخيلوا شو قد بحب لما ماما بتناديني ساعدها. هلا جيبي صحنك اللي عملتيه، يلا وحطي هاي شغلات باقي بتنحط من هلا، ما في داعي نستنى. okay جيبي العجوة لانه كمان صارت جاهزة. حطي حبيبتي واحد بهاي الزاوية. برافو. واحد هون مثلا. ايه وسط السلطة نحط الفتوش والشوربة وفي شغلات كتير. هلا لحتى نظبط السمبوسة كمان انت رح تحطيهم؟ yes. طيب الشوربة والسمبوسة وهيك هدول المقبلات. okay هلا بدي احط السمبوسة. يلا بس شوي شوي، هاي أول مرة رح تجرب. حطي وحدة وإذا ما عرفتي أنا بحط الباقي. هيك؟ ايه شوي. طب هيك؟ هيك بيجي الزيت عليك، خلص أنا بحط. ايه ايه خلص عرفت عرفت. طولي بالك طولي بالك طولي بالك. هلا انت بتحركيهم وبتشيليهم. لا بخاف تحطي ايدك يا انجل، ما بقصدك. ها ها ما شاء الله. انا عملت هيك هيك طرت. طيب يلا، لا حاج. ايه ايه لسه بنحط هون وحده، شوي شوي بس، شوي شوي. ايه خلاص. شو عم تحكي؟ شو؟ هلا جوجو رح تشيلهم من المقلة. تعي انا بساعدك. قربي قربي، طلعوا وين واقفة. قربي قربي قربي. طب قربي عم قلك. طب ليك اصلا هي ما اطولها؟ ايه ايه ايه، ومالك عم تسترجع؟ بلا. طيب يلا يلا قربي. ايه يلا شيلي وحدة، اعملي لها هيك مشان ينزل الزيت، حطي لها. طيب انا رح شيل بعد. انا بيحترقوا بعدين. هلا بخلي لك وحدة. هاتي هاتي. طيب عن جد بتشيلي بسرعة والله. طولي بالك. خلي هدول الأربعة. لا انجل كتار. والله تنتين تنتين. هدول لك يلا معهم مجال. هلا بنشوفوا شو عم يصير ورا هذا. يلا تعي كواليس، تعي تعي يلا شيليهم. يلا حطي التنتين بقلبها، مو وحدة وحدة. ايوه انجل. لا مش قد تخاف توقف بعيد وبدها تجي بدها تشيل. يلا هلا جوجو عملت هدول وراح تحطهم على الطاولة. كمان هذا الطبق صار جاهز. وين رايحة جوجو؟ حطيه من هنيك. يلا الله. بقى شوي ليقدم. هاي الفتوش هلا بدنا نخلطه. هون الدجاج والرز بدنا نعمل فتة دجاج. هاي الشوربة وهاي كمان للفتة. هيك أجواء قبل ما يقدم بكم دقيقة هيك بيكون المطبخ كله كله قايم أحد. I'm good. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتفعلوا الجرس. Bye.